اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد. هادشي البنات مشهيه خبيز سخون والزيت البلدية وهذا والزيتون كحل واتاي بفليو البنات. المهم ديما الطريقة القديمة ديال الخبز باش يجي زوين خاصك تدلكيه وتدلكيه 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 وتخليه يتسرح وتعاودي تدلكيه. المهم هاد الطريقة هادي زوينة، الله يجازيها بخير السيدة اللي وراتها في التيك توك، كنسى السميات. المهم ام شي حاجة من نهار شفتها عندها وانا هي اللي كندير. هانتوما هنايا عندي هذا، عندي غير هذا باش غادي نعجن اي حاجة فاش تعجنوا. ندير معلقه ديال السكر، جوج معالق ديال الخميره، يعني تقريبا معلقه كبيرة ونص. وغادي ندير الماء سخون. هاد العجينة كتكون سائله، كتكون جارية البنات. تخيلوها باش غادي ندلكو. اللي جربتها فيكم اللي فايته مجرباها تقول لي. المهم انايا راه من نهار عرفتها حتى صحاباتي كلشي اللي كيديرها، لان فعلا كتصدق، فعلا زوينة. غادي نضيف الملحة، يعني نملح. هنا البنات غادي نغربل الدقيق. المهم غادي نغربلوها. هو عندي الدقيق هذا الفرص وعندي هذا. بالنسبة للسميده اللي كنت بغيت ندير، حيت انا كنت خديتها اخر مرة كانت رقيقه، لكن هاد الخطرة شوفوا كي خرجت غليظة، يعني ماشي ديك الرقيقة بحال الفينو. فغادي ندير غير هاد القمح الكامل وغندير هذا العادي. شوفوا الصدمة البنات، انا على اساس مكتوبة. دابا شوفوا سبحان الله قلب هاد الخطرات، ما بان لي هنا القمح وبان لي هنايا داير بحال هكا، كيحسب ليش مكتوبة دقيق القمح الكامل، هو راه المدعم الفاخر، يعني راه هي الفرصة عادي وصافي. نزيد واحد شوية ديال السانوج لداخل ديال العجينة. هنايا البنات زدت زريعه نوار الشمس صافي البنات. هي كنخلطو مزيان بحال هكا وغادي نغطيه وغادي نخليه باش يخمر. ها هو غطيته بهادي هادو بحال هكا صافي. غادي نخليه حتى يخمر. فاش غادي يخمر غادي نرجع معاكم. شوفوا البنات ها هي خمرت. دابا غادي نهزها وغادي نكبها هنايا. بسم الله. شوفوا البنات هاد السباتول هي اللي زعما هي اللي كتلحس مزيان. غادي نحاول نسرحها بحال هكا بشوية. البنات العجينة كتكبوها كتسرحوها مزيان حتى تتشد الدائرة ديال القالب كامل باش كتجي مدورة وكتجي زوينة. غادي نخليها البنات واحد شوية شوي شوي شوي. الفران ها هو سخنته على اعلى درجه حرارة عندي، درتو من التحت ومن الفوق، ودرت في هذه اللي فيها هاد المروحة باش يطيب مزيان. هنا البنات غادي نخليه واحد شوية تعاود طلع فيا، واخا مرة ما نزلت داك الهواء ديالو ما والو، تعاود طلع فيه مرة اخرى شوية الخميره بحال قلتو يرتاح وياخذ نفس الفورمة ديال هاد الصينية. وغادي ندخلو للفران. شوفوا عجنت وساليت شحال من حاجة درتها، صايبت قهيوتي راني، المهم شحال من حاجة درتها، والحاجة الوحيدة اللي توسخت هي هذه بوحدها. شفتوا رحمه من عند ربي، بلا الدقيق طايح والدنيا مشات حتى ما نعرف شنو. والمهم هذه طريقه بعدا زوينة. هكا على الوجه جبت هاد شوية ديال الزرارع. هذيك الرشه ديال الماء غادي تخلي هاد الزريرعات يلصقوا. شوفوا صورتها لكم عن قرب باش تشوفوا كي كتكون. شوفوا دوك النبيلات هو اللي كيخلي هاد الخبز كيجي ناجح البنات. ها نتوما هاد الفران حتى هو غادي نغسلو معكم، هي كنخليه هكا حتى تكرفص، عاد غادي ندير له واحد الحكة فعلا تاركه. بالنسبة للوقت غادي نخليه واحد 25 دقيقة بحال هكا. كنتوما راه شاعله من الفوق ومن التحت وعلى درجه حرارة عالية. صافي يطيب وغادي نخرجوا معكم. البنات دخلت ندوش، قلت على بال ما يطيب الخبز انا ندوش هكا غير تدويجه خفيفة ونخرج. لقيت بنتي خرجاتو من الفران. شوفوا يبان لكم هكا تقولوا فطير، هو راه ما فطير ما والو. شوفوا شفتوا هانتوما راه طايب. مشات صايبه الساندويتشات، درت هاد الدجاج والبطاطا في ال air fryer وصايبه الساندويتشات. المهم هانتوما شفتوا، هانتوما انا نوريه لكم من هنا. شفتوا كي كيجي، والمفروض يجي بحال هنا بحال هنا، يعني تيبان بحال فطير، وراه ماشي فطير وراه طايب زعما خامر قصدي. ها لحظة، ما معجن ما معجن ما والو البنات. شفتوا مع العظم زوين. انا اختي بغيتو غير هكا بزويته الزيتون بحال هكا. نعمر كويس ديال اتاي. هاد الزليفه ديما كنخليها بحال هكا، كندير فيها الزيت كنغطيها بهاد الغطا ديالها كنخليها. شوفوا شفتوا البنات هنايا الصاله انا دوزت عليها بحال هكا بالخف، مسحت الدجاج، رتبت المخدات بحال هكا. هنايا حتى هي جمعت السفرة ومسحتها نقيتها، دوزت الهوفر بحال هكا على الارض. الواحد هو اللي يتفرج في راسو نيت. البنات بالنسبة للبخور باش يعطيكم الريحة زوينة، مشيت جبت هذه باش نشعلو. كتشعلوه بحال هكا اولا كديروه فوق البوطه. المهم كتخليوه حتى يولي رماد، عاد ديك الساعة البنات كديروا البخور ديالكم باش كيعطي ديك الريحة ديال البخور الزوينة اللي ما فيهاش ريحه الفحم. فهمتوني شنو بغيت نقول لكم البنات؟ البنات جيت نقاد الطبلة وقلت غادي نصورها معكم زعما. المهم جبت هاد المفارش هادو الفرديين ولا مفارش الصحون، ما عرفتش شنو سميتهم ب l'anglais وما عرفتش شنو سميتهم بالفرنسي. المهم هادو بحال هكا جبتهم في الكحل، وطبيصلات هكا في الابيض، وهاد الصحون البنات في الكحل بحال هكا، وهادو بحال هكا البنات. شوف شكلهم cute ديال البنيتات. عندي شاورمات صغار وعندي بيتزا بنات في المجمد، غادي نجبدهم حتى هما غنسخنهم. صافي غادي ندوز باش نحط الطبلة وهانتوما معانا. هانتوما البنات هادشي راه عندي في الدار وصحاباتي جايين عندي، اللهم ندير لهم طبيله زوينة مقاده مرتبه تفتح النفس كي كيقولوا. شوفوا الشكل ديالهم كيجي بحال هكا زوينين البنات. شوفوا بالنسبة للضياف ديال الغفلة، هادو ماشي ضيافة الغفلة، هادو راه الحبيبات ديالي صحاباتي من شحال هادي ما شفتهم. جاو العجمان، هما في راس الخيمة، جاو العجمان قالوا لي غادي ندوزو لعندك، قلت لهم مرحبا بكم. ولكن الفكرة اللي بغيت نقول لكم هي فاش كتكونوا حاطين يعني موجدين اغراض عندكم في المجمد راه ما كتوحلوش البنات، راه ما كتوحلوش، كتجبدوا كتسخنوا وهذا ودغيا دغيا كتعمروا الطبيله ديالكم وكترحبوا بدوك الضياف اللي عندكم. لان ملي كيجيو عندكم الناس كتجيكم حشومه وعيب تبقاو جالسين معاهم ما تعطيوهم، وخصوصا حنايا المغاربة ما تحطوا والو في الطبلة، فهمتوا؟ مازال هنايا بعض الدول راه عادي كيحطوا لك غير كويس ديال. بديت كنهضر عاد بان ليا انا هذا نحيدو معاه، كنت مسحت به البوطه. oui المهم قلت لكم نكمل هضرتي. هنايا في الدول العربية، هنا بعض العرب يعني بعض الجنسيات كيحطوا القهوة كحلة تركيا ولا هذا، عندهم شي حاله كيحطوه، ما عندهمش كيحطوا لك القهوة اولا الشاي احمر. وصافي. حنايا لا، حنا ضروري كتعمري الا déjà عندك الضيف، ضروري خصك تعمري الطبلة، تحطي الكيك، تحطي مسمنه، تحطي. دابا ما كانوش عندي مسمن والله العظيم تنادم معايا الحال. البارح كنت باغا ندير المسمن وقلت خليه حتى الغدا ان شاء الله ونديرو. كندير مسمن معمر، كندير مسمن بحال هكا غير كيقولوا ليه ما عامر ما والو، كندير مسمن بالخليع وكنجمدو، كندور عليه مزيان داك البلاستيك الغذائي، كنديرو في باطو، كنديرو في المجمد. والله يا اختي الا كينفعني قسما بالله. فاش كتخرجوا الحاجة وكتسخنوها راه كتولي بحال fraîche. المهم البنات هذه هي الفكرة اللي بغيت نشارك معكم. دابا غادي ندوز باش نحط هادشي ونستفو عاود في الطبلة صافي، وهانتوما معايا وندير بخيره وصافي. المهم البنات هانتوما حطيت الحلوة هنايا ستفتها، درت الكيك تما، هنايا درت الكرواسه ديال الزعتر وديال الجبنة البنات، الكيك تما، البيتزا والبانكيك. غادي نجبد مزاقه، حطيت حلويات بحال هكا باللوز وبالكركاع. ها نتوما البنات خليو تيولي هكا ولا كثر كاع من هكا واحد شوية. اش كحليت هاد القرعة عطات واحد الريحة زوينة قبل كاع ما يتحرق. ندوز البنات غادي نبخر، غادي نحط هنايا البخور، غنبعدو على الماكلة. الله على ريحه شحال زوينة. نحطو هنا الشتا البخور. ما يمكنش البنات الجلسة بلا كويس تاتاي ضروري البنات. البنات هذه هي الطبلة، يا البنات دخلوا باش يصليو. هذه هي الطبلة، ها هي وجدتها صافي البنات. البخور البنات هنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم، وبسلامه عليكم حتى نتلاقاو غدا ان شاء الله في فيديو جديد باذن الله. ما تنساوش اللايك البنات، وبسلامه عليكم حتى نتلاقاو في فيديو جديد.